لما كانت ايدك في ايدي كنت حالفة ما تفوتيني. كان حبك يجري في وريدي، وحبك باين جوا عيني. لما كنت بتلاقيني كنت تجري وتحضنيني. ايه اللي حصل مني خلاكي بسهولة تبعيني؟ ليه كده بتبعدي غير حتى ما تعرفيني، وفجأة تمشي وتهربي فجأة وبسهولة تسيبيني؟ هو أنا كنت في إيديك لعبة؟ كنت فترة وبتعيشيني، ولا كنت معاكي نزوة وغنوة حلوة، ولا حلم بتحلميني وفجأة تصحي من منامك وكأنك حتى ما شفتيني، وإنك خلاص نسيتيني. لكن خلاص، بما إنك أنت اللي اخترت البعاد يا طيب عيني، ابعدي وأنا على راحتي هكون بشوقي وحنيني. مش ضعف مني ولا مهانة، ده أنا بس حابب بأمانة، وعارف إنك بتحبيني، بس أكيد ده غصب عنك، لأن عارف إنك من الصعب تنسيني، من الصعب تنسيني. قلم الشاعرة من مرسى مطروح، ميسة محمود. أداء صوتي شاذلي شيكو.